بالنسبة لهذا ال noir هذا راه تبارك الله رائع في التفريشه ديالو، ممكن تدخل معاه ال noir، ولكن كاين اللي ما تيبغيش ال noir يكون غالب مثلا في ال uni، تقدر ياخد اي لون من هذا. صراحة ما غاديش نشكر لكم، ولكن شي حاجة رائعة. اللون ال gris ديالو، هادو هما اللوينات اللي copie ديالها في السوق. راه اللي غيشوف هاد الفيديو هذا ويشوف copie راه غيفرق النمط هذا. عاوتاني الفرشة ديالو كيف كتبان كتجي بلديه 100%. وجبنا فيه هاد ال beige taupe، هانتوما هذا الرائع، هاد ال beige taupe هذا تبارك الله راه تيجي غزال في الصالونات. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم الجديد عندنا في المحلات ديالنا، ندير معكم واحد الجولة خفيفة نوريكم شنو المطروز اللي كاين حاليا متوفر عندنا وشنو اللي جبنا الجديد. كيف كتشوفوا نبداو معكم بهذا المطروز الاولاني فيه ثلاثة ديال les couleurs، blanc cassé وال gris وال beige taupe. وكاين هذا المطروز هذا خيال حتى هو راه déjà شاركت معكم شحال من صالون خدمناه فيه حتى هو ربعة ديال les couleurs، فيه ال beige taupe وال noir وال vert eau وال blanc cassé. وكاين هذا المطروز هذا اللؤلؤه matelassé حتى هو déjà شاركت معكم فيه صالونات. رجعوا غير الفيديوهات القدام والفيديوهات القصيرة في الشورت راه غادي تشوفوا الصالونات اللي déjà خدمت معكم. بالنسبة للجديد ديال اليوم ان شاء الله حنا غادي نتحولوا للمحل اخر ونوريكم اشنو الجديد اللي جبنا. وكاين عندنا حتى هذا المطروز هذا ديال تاج السلطان، هذا حتى هو راه مازال كاين عندنا فيه حتى هو ثلاثة ديال les couleurs، فيه ال blanc cassé وفيه هاد اللون beige taupe مغلوق يعني طابة، وكاين فيه ال vert eau ديالو. ولكن الجديد عندنا اليوم حصريا هو هاد المطروز هذا 3D، شي حاجة بلدية، والمطروز هذا الأساطير. هاد المطروز أساطير حتى هو déjà شاركنا معكم، كانت عندنا فيه غير كمية قليلة، ولكن حاليا في l'arrivage الثانية من بعد ما لقى واحد الإقبال كبير جبنا هاد l'arrivage الثانية وجبنا فيها la quantité. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. les couleurs اللي كاينين فيه كيف كتشوفوا كاين فيه ربعة ديال les couleurs، كاين ال gris وكاين هاد ال beige taupe او الترابي، وكاين فيه اللون الثالث ديالو هو هاد ال blanc cassé هذا، وكاين فيه اللون الرابع ديالو. كيف كتشوفوا شي حاجة زوينة، لوينات مفتوحين وعطين منظر زوين. بالنسبة للون الرابع ديالو هو ال noir، هذا ال dégradé ديالو كيف كتشوفوا شي حاجة كتجي رائعة في التفريشه. وانا غادي نشارك معكم déjà صالونات كنا خدمناهم فيه، وغادي نشارك معكم التفريشه ديالو كيف كتجي. وبالنسبة للتفريشه العصرية دابا ديال الصالونات راه كيبقى على حسب الذوق، كل واحد وكيفاش كيبغي يفرش. كاين اللي تيبغي يدير تلميطه simple، كاين اللي كيبغي يدير فيها المضمه، كاين اللي تيبغي يدير départ، وعلى حسب الصالونات. ممكن تكون الصالون في الصاله الاولانية اللي كانت مثلا غير ب les coins او بلا coin، وحتى بالطريقة الجديدة دابا ولاو كيديروا فرماجه coin فرماجه، حتى هي كتعطي منظر زوين. بالنسبة لهاد ال style هذا راه كيف ما وظفتوه كيعطي منظر زوين وكيجي انيق في التفريشه ديالو. انا غادي نسرح لكم التوابات دابا باش تشوفوا عن قرب. بالنسبة لهاد ال noir هذا راه تبارك الله رائع في التفريشه ديالو، ممكن تدخل معاه ال noir، ولكن كاين اللي ما تيبغيش ال noir يكون غالب مثلا في ال uni، تقدر ياخد اي لون من هاد اللوان اللي كاينين في هاد les fleurs و dégrader بهم. وهذا ال taupe ديالو كاين فيه ال blanc cassé. صراحة اللوينات كلهم زوينين، وفي التفريشه ديالهم راه تعطيو منظر زوين وشي حاجة انيقه وشي حاجة première qualité. كيف كتشوفوا هذا بالنسبة للون ال gris ديالو، هادو هما اللوينات اللي داخلين فيه. داخل فيه ال vert eau، داخل فيه la moutarde، داخل فيه les paillettes راهما في اللون quartz. يعني بالنسبة les petits coussins باش غتبغيو dégrader راه عندكم بزاف د الاختيارات. هذا بالنسبة ولكن احسن لون اللي كيقدر dégrader به هو داك la moutarde، تيجي عاطي منظر زوين. كيف كتشوفوا سلعه متقونه مزيان. انا نقلب لكم الثوب تاع الظهر ديالو وتشوفوا الطرزه راه خارجه حتى في الجنب الاخر، وهذوك les paillettes الموزون راهم مخيطين و qualité مزيانه يعني بال garantie. كاين ال copie ديالها في السوق، راه اللي غيشوف هذا الفيديو هذا ويشوف ال copie راه غيفرق بيناتهم. هذيك ال copie راه كتبان لكم في la qualité ديالها اصلا ما بيناش مخدومة مزيان. بالنسبة لهذه هانتوما كتشوفوا سلعه متقونه حاجة زوينة. انا غادي نسرح لكم التوابات عن قرب، وسمحوا لي على التصوير، يعني شاد غير بايد وحده وكنسرح لكم باليد الاخرى باش. المهم انني كنحاول نقرب لكم الصورة، ومرحبا بكم. راه اللي تيجي للمحل راه تيشوف الثوب عن قرب وتيشوف بان هادشي في الصورة نقول حنا مثلا ما غاديش تبان، كتبان تقريبا غير واحد 50% من الجمالية ديالو، ولكن مباشرة راه تيبان عاطي منظر زوين وشي حاجة qualité. انتم كيف كتشوفوا الخديه راه من الاحسن كديروها بحال ما هكا في الورده، وهاد dégradé ديالو تقدروا ديروه في ال coin فرماجه او في الديبارات. هاد الصالون هو déjà نلوح لكم الصورة ديالو، déjà خدمناه في هاد la couleur هذا بالضبط، و شي حاجة زوينة صراحه، ما غاديش نشكر لكم، ولكن شي حاجة رائعه، شي حاجة متقونه، qualité مزيانه وبال garantie. اللي بغى شي حاجة راه حنا كاينين في القريعه، ولا يتواصل معايا في التليفون، التليفون هو هذا، الواتساب هو هذا، يعطيني الكروكي ديال الصالون ان شاء الله ونتفاهم معاه ونقادو كلشي ان شاء الله. كنتكلفوا بالخياطه حتى بالنسبة للخوامي اللي غيبغي الخاميه ديالهم، حتى بالنسبة لل tapis، حتى هما راه عندنا شكيلات ديال الزرابي اللي هما متناسقين معاهم، كيمشيو معاهم في التفريشه، وكيجي داكشي التفريشه عصرية كتعطي منظر زوين. كيف كتشوفوا كيف قلت لكم هذا راه فيه 4 ديال les couleurs، واحد تينسيك في الاخر، صراحة كلهم زوينين، واللي فرشتو بيه راه تعطي منظر زوين، وبالصحه والراحة الناس اللي خداو، ومرحبا بالناس اللي عجبهم وبغاو يتقداو مازال، مرحبا بكم ان شاء الله، راه اثمنه مناسبة ان شاء الله. مرحبا، نتصيبوا معكم في الخياطة في كل شيء ان شاء الله. اللي بغى شي حاجة التليفون هو هذا، مرحبا بكم. اللي بغى يجي عندنا المحل حنا كاينين في القريعه. بالنسبة للزواقه الثانية مشاهدينا الكرام، هي هاد المطروز الملكي 3D، هذا الغني عن التعريف. دوزنا فيه بزاف ديال الزواقات قريبين من هاد النمط، وجبنا لكم هاد النمط هذا عاوتاني. الفرشة ديالو كيف كتبان كتجي بلديه 100%. كيف كتشوفوا هذا مطروز، هذا مخدوم بطريقة زوينة، مخدوم متقون. جبنا فيه توا 4 ديال les couleurs، كاين فيه هاد الازرق، وكاين فيه ال blanc cassé، كاين فيه ال grenat ديالو، وزدنا اللون الرابع اللي هو tendance، هو ال beige taupe. كيف كتشوفوا شي حاجة زوينة مخدومة بالصم متقونه، الطرزه ديالها كاملة غادية كاملة متقونه. كيف كتشوفوا الخديه ديالها كتجي بحال ما هكا الورده كاملة متصوله، تقدر دير خديه 80 او 90 او 85 اللي بغيتو، تقدروا ديروا فيها حتى مترو. بالنسبة للخدمة ها نتوما كيف كتشوفوا، ندير لكم ال zoom هنا باش تقرب لكم باش تشوفوا الوضوح ديال الزواقه كيفاش مخدومة، شي حاجة متقونه، شي حاجة première qualité. فيها trois pièces، فيها الورده وال uni ديالها، وفيها ال dégradé ديالها اللي يقدر يجي في التلميطه كامل، او يجي في المضمه، او يجي غير في ديبارات مثلا وفي الفرماجات. هاد المطروز الملكي راه غني عن التعريف، qualité ديالو شي حاجة متقونه première qualité. كاين فيه تا هو كما قلت لكم راه كاين ال copie، ولكن راه اللي تيقارن في الثوب تيقارن مثلا هذا مقارنة مع ثوبات اخرين تيبان ليه الفرق. داكشي علاش كنحاول ان نقرب لكم هنا في التصوير ونوريكم، وسمحوا لي على التصوير واخا كيبان لكم ماشي هو داك. المهم انا كنحاول نقرب لكم وتشوفوا حتى la qualité ديال ال uni ديالو راه première qualité وحاجه زوينة واثمنه زوينة ان شاء الله. كيف قلت لكم les couleurs اللي جبنا فيه هاد ال grenat، هذا grenat او الحمر، حيت هو تعطي ال reflet معروفة المبرة première راه كتعطي ال reflet، تعطيك ال grenat، تعطيك الحمر. وجبنا فيه هاد ال beige taupe، هانتوما هذا الرائع، هاد ال beige taupe هذا تبارك الله راه تيجي غزال في الصالونات. وبالنسبة لهاد الملكي هذا راه كيديكرادا اما بال ramage في ال doré او ال carreté. المهم هاد les couleurs هادو اللي داخلين هنا في الرشمه في الزواقه هما باش كتقدر dégrader، وراه كيجي يعطي منظر زوين. انا déjà انا غنشارك معكم صالون déjà خدمته في الزواقه اللي كانت عندنا قبل، ولكن راه نفس الطريقة باش كيتخدم حتى هو. 4 ديال les couleurs فيه هاد ال beige taupe هذا هو اللي جبنا فيه جديد، وجبنا فيه ال blanc cassé راه غني عن التعريف، وجبنا فيه ال grenat، وجبنا فيه هذاك ال bleu mauve. شي حاجة زوينه، qualité زوينه. المهم نطولش عليكم في فيديو، سمحوا لي طولت عليكم واقيلا بزاف نيت. اللي بغى شي حاجة مرحبا، التليفون ديالنا هو هذا، تواصل معايا راه في الواتساب. اللي بغى يجي عندنا المحل حنا كاينين في سوق القريعه الدار البيضاء، مرحبا بالجميع، مرحبا بكم. وما تنساوش الا عجبكم الفيديو ديروا j'aime، دعمونا باش الفيديو ينتشر ويشوفوه الناس بزاف. مرحبا بكم مرة اخرى، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش تابونا في la chaîne باش نبقى نبارطاجي معكم الصالونات اللي كنخدم، راه تنديرهم غير في فيديوهات قصيره، يبقاو يطلعوا لكم مرة مره. اي صالون تتاح لي الفرصة انني نخدمو راه غادي نبارطاجي معكم. ومرحبا بكم مرة اخرى، وما تنساوش ديروا j'aime وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والعائله. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم، دمتم في رعاية الله.